أناس فارقونا ولكن أرواحهم ظلت بيننا. مش عايزين حد يبقى ليه كرامة في البلد دي. ميتين بالحياة. بتعدي عليا بالدم. خلي الحق ده حق التعبير عن الرأي بالدم. انتهاك لحقوقي كإنسان. ولا عارفين نجيب لهم أكل ولا شرب، ومفيش مية، مفيش نور، مفيش مجاري. احلى حاجة صوروا 50 عيل على طبق واحد. انتهاك ليا بالتعذيب. الناس بطلت تخاف. العيشة اللي هم عايشينها بصراحة غير ملائمة للحياة الآدمية. كلنا يتكلم عن الحياة بثقة كأنه يعرفها حق المعرفة. البيت ده قاعدين فيه من قبل ما نتجوز. البيت الأولاني لما وقع علينا البيت كله وقع علينا، محدش عارف يتحرك منه، وفي ست كبيرة مش عارفين نعمل ايه. انا طالعة من على السلم دخت، رحت منكوت على راسي كده على الطوب وعلى ايدي اتعورت وجنبي. في مشكلة أساسية عندنا في مصر. المشكلة دي هي مشكلة العشوائيات. العشوائيات دي موجودة يمكن في أماكن مميزة جدا في مصر وبصورة منتشرة وكبيرة جدا. ودفعنا فلوس لبتوع الحي، ورق معانا، ورق تثبت ان احنا دافعين فلوس، ورحنا بدل المرة كذا مرة. نروح الحي يقولوا لا روحوا المحافظة، نروح من المحافظة يقولوا ورقكم في الحي. بدل المرة قعدنا أكتر من 5 أشهر، كل أسبوع مرتين 3 في المحافظة وفي الحي. مش عارفين نعمل ايه، ولا الحي راضي يعمل لنا حاجة ولا المحافظة راضية تعمل لنا حاجة. بحيث ان احنا نوفر للناس دي أماكن أو سكن يكون ملائم للحياة، لأنه العيشة اللي هم عايشينها بصراحة غير ملائمة للحياة الآدمية نهائي. اللي هو رئيس الحي عمال يقول احنا مش بايدينا حاجه، المحافظه هي اللي بايدها، هم اللي مش راضيين يمشوكم، احنا ورقنا خلصان. في عدد كبير جدا من الاهالي جوه اشتكوا هنا، قالوا انه اغلب المباني والشقق الفاضيه دي دخلوا عليها البلطجيه واستولوا عليها بدون اي وجه حق. ده يعتبر ممكن هو عنده شقه وطبعا في شقه جديده فيروح ياخد شقه. لازم يكون في تواجد امني موجود يحافظ على هذه الشقق ويتم توزيعها توزيع عادل على مستحقيها فقط. المحافظه قالت ان الحي بيع شققكم للسماسره، والسماسره بيعهم للبلطجيه، ونفضل قاعدين كده عرس وتعابين وعقارب، مفيش ميه نضيفه بنشربها، مفيش عيش عارفين نجيبه، مفيش خضار عارفين نعمله ولا اي حاجه. يعني مش عارفه اقول لكم يعتبر ميتين بالحياه. وبره سألت على أقل حاجة الأوضتين من داخل بعض وصغيرين 300 400 جنيه غير المية وغير النور، يعني يخش في 500 جنيه، وأنا دخل جوزي أصلا ما بيكملش 500 جنيه. هناكل ازاي ونصرف ازاي ومدارس ازاي؟ مش عارفة. أي حاجة تيجي بره، لو واحد معدي بأنبوبة وخبطها في الأرض احنا بنقوم نجري من البيت عشان خايفين على الحيطة اللي متعلقة على الهوا دي، ممكن تقع في أي وقت تطربق لنا البيت على بعض ونموت تحتيه. طب احنا المواطنين، يعني الناس الغلابه اللي معهمش مقدره يسكنوا بره، نروح فين ونعمل ايه وانا معايا عيالي في المدارس؟ إنني أختلف معك في كل كلمة تقولها، لكنني سأدافع حتى الموت عن حقك في أن تقول ما تريد. أنا عملت فيديو في مارس 2012 بتتكلم عن علاقة، عنوان الحلقة كانت بتقول علاقة مروة بالانفلات الأمني ووزارة الداخلية. النهارده هنتكلم عن وزارة الداخلية، الوزارة اللي بتعمل الأمن والأمان في البلد، لا قتل ولا سرقة ولا نهب. ربطت بين مروة عشانها راقصة أصلا وبين الضباط اللي بترقص، وقلت إن في لينك بين الاتنين. الميديا الجديدة، التواصل الاجتماعي، فيسبوك وتويتر والكلام ده شجع الشباب على انهم يعبروا عن رأيهم بكل الوسائل. في محاولات لإجهاض ده، بس ده مش ما حدش هيقدر ينجح
انه كل التطور اللي حصل ده انه نحصل رجعه. احسن حاجه في ضباط الداخليه ان هم بيتدربوا في اي مكان تقدر يتدربوا فيه. كان في فيديو برضو وقت الثوره ان في ضابط كان بيرقص في الشارع للمتظاهرين، فانا برضه ربطت ده في الفيديو ان قلت ان هو الطالب في كليه الشرطه بالفيك انترفيو ان هو بياخد اختبارين، الاختبار الاولاني اختبار رقص شرقي زي ما الضباط كانت بترقص في الفيديوهات اللي انا حطيتها، وفي اختبار تاني اختبار رقص للمتظاهرين في الشارع، وده اللي انا سالته له ورد عليا بيه. في 17/3/2013 بعتوا لي البيت بوكس بعساكر وظباط معاهم امر ضبط واحضار. فانا كلمت المحامين بتوعي فراحوا قالوا ان المشكله ان في قضيه معموله بسبب فيديو على الانترنت انت رفعته باسمه خاص بالداخليه. الداخليه هي اللي رفع عليك القضيه وتحولت محكمه، لان النيابه يعني نيابه ضبط واحضار. المحامي لما قرا المحضر عرف ان هو امر القبض عليا مش استدعاء عشان يستمع لاقوالي زي ما عمل مع الداخليه. يعني هو استمع لاقوال ممثل الداخليه لكن جه عليا وطلع لي امر قبض. حاليا اكتر ظاهره تعتبر موجوده ظاهره حريه الراي والتعبير. حريه الراي والتعبير المفروض اي مواطن يرفع يقدم بلاغ ضد اي شخص كتب مقال او عمل برنامج او بخلافه، وده طبعا شيء في غايه الخطوره بيهدد حياه اي كاتب او مقدم برامج، ان هو بيخلي الشخص اللي بيكتب المقال ده ايده مرتعشه مش قادر يكتب لانه خايف اي كلمه يكتبها ممكن تحوله للمحاكمه ويتحكم عليه. حاليا بنعيش حاجه زي قبل الثوره بالظبط، اللي هو من حقك تتكلم بس بحدود، من حقك تقول بس بحدود، من حقك تتكلم وتقول اللي انت عايزه بس هناخدك نرفع عليك قضيه ونحبسك. او متوجه لتهمه اهانه وزاره الداخليه، كانت كذا تهمه منها اهانه وزاره الداخليه يعني. فلو هم شايفين ان الاهانه في فيديو عشان جبت الظباط بترقص، انا ما جبت الظباط من عندي، الظباط في الشارع بتقلع الناس في الشارع وبتسحلهم، فين الاهانه يعني؟ التعبير عن الراي في مصر هيمر بازمه حقيقيه. لو حصل تغيير في قوانين الراهنه لقضيه التطور ديت، اعتقد ممكن ان وسائل الاعلام يبقى فيه تطور في المستقبل في وسائل الاعلام. عاوز تتكلم يبقى معاك فلوس عشان تتكلم، ومفيش حد معاه فلوس عشان يتكلم فمحدش هيتكلم، فهو يا هيحبسك يا اما هيدفعك غرامه، في الحالتين بيأيدك عشان تتكلم. إذا خرجت من السجن في نفس الظروف التي اعتقلت فيها فإنني سأقوم بنفس الأفعال التي سجنت من أجلها. أنا اتخذت في أحداث السفارة السعودية في قضية أحمد الجزاوي. نزلت وضمنت مع القضية بتاعته من أول يوم لحد خامس يوم أنا اتخذت. اتلفقت لي تهم غريبة يعني، اتلفقت لي محاولة اقتحام السفارة السعودية، محاولة حرق السفارة السعودية وتنكيس علامها، التعدي على ضباط الجيش أثناء تأدية عملهم، محاولة حرق مدرعات الجيش، تهيج الشباب على المظاهرات الخرسانية، اتعملت لي سب الذات العسكرية وسب الذات الملكية. جاي النهارده متضامن مع احمد الجزاوي لان انا سجين السفاره السعوديه في شهر 5. انا اللي اعتقلت بسبب برضه قضيه احمد الجزاوي، وتعرضت للتعذيب وتعرضت للجلد وتعرضت للاهانه وتعرضت للجلد، وكل الانتهاكات اللي بتحصل لاحمد الجزاوي حاليا انا تعرضت لها وشفتها. وصلت اسم شرطه، مركز شرطه في منطقه غريبه يعني. الضابط اللي كان معايا كان بيقول لي هنا ضباط الشرطه اللي انت كنت بتقول لهم مش ناسيين التحرير، هنا الضباط اللي كانوا بيقتلوا في الثوار. طلعت فوق الضابط اتكلم معايا، ضربت فوق، بعد كده استلمتني الشرطه العسكريه. بس بعد كده لما الشرطه العسكريه مسكتني الضابط بيقول للعساكر اسحلوه، فالعساكر بيقولوا للضابط مش راضي يتسحل يا باشا، فقال لي انا هسحلك يرحمك. يعني هدوني كلها بس كلبشني خلفي وغمالي عيني. بعد كده قال لي انزل استناني في الجبل، قلت له انا مش شايف حاجه عشان اعرف انزل. الشرطه المصريه قبل الثوره كانت بترتكب التعذيب بصوره ممنهجه، فلما قامت الثوره المصريه قلنا انه ده هيخف فيما بعد الثوره او ينعدم خالص فيما بعد الثوره، لانه ضابط الشرطه مش في احتياج ان هو يعذب مواطن. وصلت المعسكر، كنت رايح كان مغمى عليا خالص، صحيت الصبح فوقوني بجردل الميه، بعد كده اتعلقت على الحديد 3 ايام الكلام ده. تاني يوم على طول كانت الجلسه بتاعتي،
رحت اتحكم عليا فيها 6 شهور. اترحلت على اكتر من سجن عشان بس يحصل معايا الاستقبال ده اللي هو عباره عن ان انا بقلع هدومي وبزحف على بطني وعلى ظهري وبتضرب. كان عباره عن اوضه مستطيله، كله كان بيزحف بالعرض. انا الوحيد اللي زحفت بالطول، وزحفت اكتر من 52 مره. وخلال الزحف كان بيقول لي اصلا اول ما دخلت قال لي انا عايزك تنظف الاوضه دي كلها بصدرك. الاوضه كانت في الارض عباره عن حصن وبراز، بيقول لي نظفها كلها. عملت كده، وبعد كده دخلني جوه بيقول لي انا عايزك تتقيأ وتعمل حمام. قلت له انا مفيش خالص، انا ما اكلتش حاجه بقالي 5 ايام، ال5 ايام كلهم بتضرب يعني مفيش، مش هعمل حاجه. فقال لي لا انت لازم هتعمل كده. كان مالي عيني وكلبشني وقال لي الازازه اللي في الارض دي انت لو وطيت عليها وشربتها انت هترجع. الازازه دي كان عباره عن مسحوق غسيل وكلور وزيت. شربتهم تقيأت. كل اللي كان بيحصل فيا ده كان اللي بيعمله فيا مأمور السجن اللي هو جمال الدين النجدي. لما اتعمل لي، لما النيابه جت وحققت معايا وعملوا لي تقرير طبي، كان في تقريرين وصلوا لجمال الدين النجدي اللي هو مأمور السجن. تقرير بالاصابات بتاعتي، والتقرير التاني اللي هو متزور اللي هو مكتوب فيه لم يحدث به اي اصابه. طبعا كلهم بيغطوا على كله، فراح المأمور مسك التقرير اللي مكتوب فيه لم يحدث به اي اصابه، راح مقدمه للنيابه. كل الكلام ده كان قدام النيابه وقدام الضباط اللي في السجن ومحدش بيتكلم. راح ماسك قدامي الورقه اللي مكتوب فيها التقرير اللي مكتوب فيه الاصابات، راح مقطعه. خربتوا البلد يا اولاد الكلب. اي مواطن بيقبض عليه المفروض ان هو بيحوله للنيابه. النيابه هي صاحبه الاختصاص، تنتزع الاعتراف بالطريقه القانونيه من المواطن المتهم، وبعد كده هي بتقرر هل ده يستحق الحبس او اخلاء السبيل بتاعه. طب احنا نعمل ايه عشان ناخد شققنا؟ مش عارفين نعمل معاهم اي حاجه. عايزه حد بقى يقول لي احنا شققنا فين. احنا بنشتغل على الشكاوي اللي فيها انتهاك من قبل السلطات الحاكمه، على اساس انه الشخص اللي بيقدم الشكوى ده مش قادر يوصل صوته للشخص المسؤول او المختص بحل هذه الشكوى، وبناء على ذلك ما بيقدرش يحل الشكوى بتاعته. فهو بيلجأ لينا احنا عن طريقنا بنقدر نتقدم بالشكوى بتاعته ونخاطب الجهات المختصه. هما بالفعل قالوا لي احنا هنربي لك عقده مننا. بالفعل الكلام ده بيحصل. جات لي عقده نفسيه من الداخليه. اي ضابط او اي عسكري بشوفه في الشارع ما بعرفش، اعصابي تفلت مني، ما بعرفش امسك اعصابي. حبيت ان انا اوصل رساله للداخليه، ما عرفتش اوصلها غير ان انا اسس حمله واسميها ما بنخافش. الحمله دي حبيت اعملها. انا شاب اعتقلت واتعذبت وحصل لي كل حاجه، فانا حبيت اوصل رساله بيها للداخليه اللي انتوا عملتوا فيا كل اللي انتوا عملتوه ده، وانا برضو خرجت وبنزل ولسه صامد وبقول لكم ان احنا برضو ما بنخافش. في بضع كلمات أستطيع أن أقول كل ما تعلمته عن الحياة أنها مستمرة.